درين زحرايوت زينب رقيك التادريوت درين حسينيوت زينب أراميوت أما كربلاء ينوب زينب تيقظ قول متقبنا تكسل مولد وحسينا من لفان المحر عارم جرحينا قلت لي يا مقدر دقل حسين وينا وقلب بس حامل مصائب مسوى بينا زينب كبرى يتيقظ حسين يتيقظ إن شاء الله دي جملة مصائب مریضات کن شمیون مد نظر جب سے ودا بے وقت پلے بنا زینب یر الصبر استقامت بوز زينب ولا بعد ما عندي صبر يا خويا يا حسين ينقل الصبر بايت بتقدمه نئی فقر بايت بي عباس علمداري فرقان شهيد باس الصبر باس نئی فقر بايت بي جوان علي اكبري برام بانو نزتاس الصبر باس اما نقطة بوديكايوت ملا حسينيوت غير قويكا تشادريوت ملا عراميوت يا حسين يا رمت بنزلا مشام نكوفة في بازارنا يا ريتيم سكينة يمو گورجنا کانجلا اسیری مام سجاد نیمو جیما اللہ رسن چیزے سکتما اللہ تقپا چیزے شامنا بازاری حجومینو دول دامن تمنچیک زینب کبرای یتیم سکینی برخال لحڑک بسے مسجب الصبر با یا حسین ملا صبر با یت پی طاقت مریم امو